مرحبا بكم في قناة فاتي باتيسري. الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون عبارة عن صابلي مالح. صراحة هاد الصابلي كيجي رائع رائع بزاف البنات صدقوني، وكيجي مقرمش ولذيذ. نتمنى الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا غادي ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. بالنسبه للمقادير البنات، عندي كاس ديال الزيت هنا مخلط بين زيت الزيتون وزيت نباتيه. عندي جوج معالق صغار ديال المطارد اولا معلقه كبيره. عندي 250 غرام ديال الزبده. عندي جوج ديال البيضات، 3 ديال الفرماجات، واحد طامه ديال البنه كنورة الحوت. وعندي في التوابل عندي معلقه ديال بودره الثوم، معلقه ديال الملحه، معلقه ديال الهريسه، وعندي معلقه ديال سنيده والقليل من الابزار. وعندي هنا فرماج احمر. انا ما غاديش نستعمل الكميه كلها، المهم على حسب الذوق. وهنا عندي الدقيق حتى هو على حسب الخليط. ما يمكنش نقول لكم القدر بالضبط حيت على حسب البيض واش كبير ولا صغير. ومهم انا غنعبر لكم بالكيسان ونشوف شحال دخلت ديال الدقيق. وبالنسبه للتزيين ديال الصابلي ديالي غندير 4 ديال الاشكال. واحد غادي نزينو بهاد الزرار، درت فيهم هنا الشوفان، زريعه الكتان والجنجلان. وهنا عندي الزريعه البيضاء، وهنا عندي الزريعه ديك الكحله، المهم غتكونوا عرفتوها. وهنا عندي حب رشاد وبافو. وهنا عندي ابيض بيضه باش غندهن الصابلي ديالي باش غنلصق فيها الزراره. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير، اول حاجه غنضيفو باكله ديال الزبده بحراره المطبخ. غادي نضيفو عليها 3 ديال الفرماجات، ممكن تستعملوا حتى كيري الا كان عندكم. غناخذ القليل من الفرماج عندي وغادي نحكو مع الزبده والفرماج. وغادي نضيفو كنور ضامه البنه ديال الحوت. ممكن تضيفوا اي نكهه بغيتو، اي نكهه كتفضلوا. ممكن تضيفوها ديال الكنور او ديال الدجاج او ديال البقر، اللي كتفضلوا ديروه. ماشي ضروري ديال الحوت، غير انما ديال الحوت كتجي البنه ديالها رائعه. وغادي نضيفوا التوابل اللي ذكرت معكم. وغادي ندمجوا هاد العناصر مع بعضها حتى يندمجوا.
نحسو بالزبده ديالنا اندمجات لينا مع العناصر كاملها. عاد باش نضيفو كأس ديال الزيت، جوج معالق من المطارد. حتى هاد المطارد البنات كيعطيهم واحد البنه رائعه جدا. وكنعاودو نخلطو العناصر. حاولوا البنات تدمجوا العناصر مع بعضها مزيان، ما تبقاش لينا الزبده محببه، باش الا بدينا كنضيفوا الدقيق ما نفلكوش العجينه ديالنا. الصابلي ديالنا ما كيتزلكش، سواء مالح سواء حلو، الصابلي ديما ما كيتزلكش. فاش كنبداو نضيفوا الدقيق كنبداو نجمعوه غير بالاطراف ديال الاصابع، يعني في هذه المرحله نديكوها مزيان حتى تذوب الزبده ويتخلطوا لنا جميع العناصر يدخلوا في بعضياتهم. هنا البنات غنضيف جوج ديال البيضات، وغادي نعاودو نخلطو العناصر مع بعض. نحصلوا على عجين كريمي بهذا الشكل. في هذه المرحله غادي نبدا نضيف الدقيق. هنا عندي الكأس الاول، الكأس الثاني، الكأس الثالث، هنا ضفت 3 ديال الكيسان. وغنبدا نجمع في العجين ونبدا نضيف الدقيق تدريجيا. حاولوا البنات ما تدلكوش الصابلي ديالكم باش كيبقى محافظ على الشكل ديالو ملي كندخلوه للفرن.
هو السر ديال الصابلي باش ما يتجمعش لينا الا دخلنا الفرن، هو ما ندلكوش العجينه ملي نبداو نضيفو الدقيق. هنا درت 3 ديال الكيسان، ودابا غنزيد الرابع. غادي نبدا كنخلط، ما نضيفوش الدقيق دفعه واحده باش ما تقصعش لينا العجين. غنضيف نصف كاس حتى نشوف 4 الكيسان ونصف. انا باقي خصني يعني غنكمل 5 ديال الكيسان وغنشوف تاني. خمسة ديال الكيسان، وغنضيف نصف كاس نبدا نجمع العجين ديالي بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. انا راه ما كندلكوش، فقط كندمج الدقيق مع العجين ديالي. تقريبا هنا احتاجيت 6 ديال الكيسان بالضبط. بعد ما جمعت العجين ديالي كيف ما قلت لكم احتاجيت ل6 ديال الكيسان بالضبط. كيكون العجين ديالي على هذا الشكل. حاولوا البنات ما تقصحوش العجين ديال الصابلي باش كتجيكم هشيشه. ودابا غادي نقسم العجين ديالي الى 4 ديال الاطراف متساويه. غادي نقسمو من النصف العجين، من النصف كل نصف نقسموه على جوج بهذا الشكل.
ودابا البنات غادي نجمعو كل كره بلاستيك غذائي بهذا الشكل. غادي نجمعهم كاملين في بلاستيك غذائي بهذا الشكل، وغادي ندخلوهم للثلاجه لمده 30 دقيقه على الاقل. ممكن تخليو العجين ديالكم يبات حتى الغد وتشكلوه، ولا كنتو زربانين فقط تخليوه نصف ساعه، ومن بعد غادي نجبدوه ونكملو تزيين ديال الصابلي. بعد ما ارتاحت لي العجين ديالي نصف ساعه في الثلاجه، غادي نبدا في التشكيل ديال الصابلي ديالي. المهم انا علاش قسمت هاد الكره هادي على 4، حيت بغيت ندير لكم كل شكل منه شويه، حيت ما غنخدمهاش كلها دابا، غنخليها حتى من بعد نخدمها حتى الغدا وغادي نكملها. انا بغيت غير باش ندير لكم الاشكال ب4، داكشي باش قسمت هاد الكره على 4. غنديروا العجين ديالنا بين جوج بلاستيكات، وغادي نسرحوا العجين ديالنا واحد السمك، ما يكونش رقيق بزاف وما يكونش يعني غليظ. غادي نبدا بهذا المرشم ديال اللي على شكل ورده، كيجي على هذا الشكل. غادي نبدا نستفوه في الطاوه ديال الفرن. والعجين اللي كيتبقى لينا نحاولوا ما ندلكوش، غير نجيوه بهذه الطريقه. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني. غنسرحوه بنفس الطريقه، الشكل الثاني غنديرو بهذا الطابع هذا ديال الشميشه. بالنسبه لهذا الطابع غادي نحاول نديرو في الدقيق، كيعطينا هذا الشكل هذا. والسمك ديال العجين كيكون تقريبا على هذا القياس.
دابا غادي ندوزو للشكل الثالث. بالنسبه للشكل الثالث غنخدم بهذا الطابع هذا، كيكون على شكل مربع. في هذا الاثناء كنكون قربت نسالي الطاوله الاولى ديال الصابلي، كنكون شعلت الفران على درجه حراره متوسطه، ومني كندخلو الصابلي ديالنا كنقصو الفرن، كنقصو العافيه مزيان وكنخليوه يطيب على خاطرو. سر النجاح الصابلي، السر الثاني اللي قلت لكم، السر الاول هو ما تلكوش العجينه، السر الثاني هو الفران باش ما كان ناقص، باش ما كتبينا الصابلي ديالنا بواحد الشكل رائع وكيعطينا واحد اللون ذهبي. اما الا جهدنا عليه الفرن فقط كيتحرق من الفوق ومن التحت، ما كيطيبش مزيان من الوسط. بالنسبه للشكل الرابع غنخدم بهذا الشكل ديال على شكل لوزه.
هنا بعد ما كملت الصابلي ديالي وستفتو في الطاوه، بديت في التشكيل ديالو. بالنسبه لهذا الشكل ديال الورده كندهنوه بابيض البيض على هذا الشكل. وكنزينوه بهذه السريعه البيضاء على هذا الشكل. كيجي الشكل ديالو رائع. بالنسبه للشكل الثاني نتوما كنشوف كيفاش كيجي الشكل الاول ديال الورده. بالنسبه للشكل الثاني ديال الشميشه كندهنو فقط الوسط ديال هاد الحفره، وكنضيفو القليل من الفرماج الاحمر اللي بقى لينا. ومن بعد كنضيفو هاد الزريعه الاخرى في الوسط باش كتعطينا واحد القرمشه رائعه. الصراحه الفرماج كيجي مع الزريعه زوين بزاف، كنفضل انا هاد النوع من المملحات. وكل واحد الذوق ديالو. بالنسبه للشكل الثالث اللي على شكل مربع حتى هو نفس الشيء، غادي ندهنو بابيض البيض وغادي ناخد هاد اللي عندي هنا البافو وحب رشاد. على فكره البنات هاد حب رشاد الاكثريه غادي تعجبو، يقولوا كيفاش غيجي في المملحات. صدقوني البنات كيجي رائع، كيجي بنين وحتى صحي بالنسبه لوليداتنا ولينا حتى حنا. هو صحي بزاف، فيه بزاف ديال المنافع. كنتمنى البنات تجربوه وتردوا عليا الخبر في التعليقات. المهم كنحاولوا نديرو خط في الوسط ديال المربع بهذا الشكل. وهذا هو الشكل الثالث. بالنسبه للشكل الرابع اللي على شكل موزه نفس الشيء، ندهنوه بابيض البيض
وغادي نرشوه بهاد السرارع اللي عندنا هنا. كيف ما قلت لكم عندي جلجلان عندي الشوفان وعندي زريعة الكتان. غادي نعمرو هذا الشكل ديالنا بهاد السرارع. هنا بعد ما زينت لي صابلي ديالي كاملين على هذا الشكل، كنتمنى يكون التصوير واضح. غادي ندخلو الفرن اللي ديجا سخنته من قبل، وغادي نقص عليه كيف ما قلت لكم الفرن مزيان، وغادي نخليه يطيب على خاطرو، وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. البنات بعد ما كملت لي صابلي ديالي، بعد ما خرجتهم من الفرن كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين البنات ومقرمشين. انا نقطع لكم واحد، نقسم لكم وحده باش تشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل. كيجيو هشاش وفي نفس الوقت مقرمشين البنات. صدقوني هاد المملحات كيجيو رائعين بزاف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم البنات تنال الاعجاب ديالكم، ومتنساوش تشتركوا في القناه وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش التعليقات الزوينين ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق الى حلقه قادمه ان شاء الله.